غطي وجهك نايا. خلص عليكم. هلو. طف عليك وعليها وعليها، تضرب منك. لا لا لا. عم تبزق علي لي صار. هي اللي عم تبزق علي ولا شيء، اللي بزقت علي مش هي اللي بزقت عليها. هي اللي بتبزق. والله هي اللي بزقت، والله هي اللي بزقت، والله هي ناس، والله هي ناس، علي الطلاق انه هي ناس، وحياة الله ناس، وحياة الله هي. لك يا حويت الدفاع اللي كنت عم دافع عليك هلق من دقيقة. خويا خليني نقول لك مش بزق علي. العقل المدبر للتفلة هو انت. والله هي اللي تفلت علي. نايا، هاي نايا. انا انت العقل المدبر؟ لا. يا مشعر extension، والله لو انك قدامي من ال extension هيك. مو انا، مو انا. هي هي. مو انا. هي هي اول وحدة. اسمع، هي أنا إيناس، كنت إيناس، إيناس. انا كنت بدي رد لهم اياها، صار لهم ساعة بزقوا على بعض. ليش؟ ما أنا اللي صار لي، قالت لها، قالت لها خنزيرة، قام هذيك قالت لها خنزيرة. ليه؟ قالت لي خنزيرة. ليه؟ ما بعرف. أنا هيك أول ما جعبالها. طلعت قلت له يا محمد انا وين طلعتوني بالثلاث بنات؟ انت والله هي حكت لي. انت شو بيقولوا، الدب على كرمه. اسكتوا اسكتوا اسكتوا. نزار نزار شو يعني هاي؟ بالمصري. خنزير، خنزير بري هذا. لا مش خنزير، يا اخي تحكوش خنزير يا اخي. انا عملت لها، شخرت لها في المصري، يعني شو يعني برحب فيها عندنا ترحيب. هي فكرتها انا اني مصدق مصر هاي.